رمضان بدأ. طب مش يلا بينا بقى ولا ايه؟ تعالوا كده نجدد النية. الشهر ده احنا بنستناه من السنة للسنة، حرفيا من السنة للسنة. بنحس ان احنا عندنا مشاعر كده عمرها ما بتقل ثانية، عمرها ما بتروح ثانية. دايما عندنا اشتياق فظيع لرمضان ومحبة يعني غريبة للشهر ده. الشهر ده بيبقى جاي بخير وبركة مش طبيعية. مهما كانت الدنيا فيها صعوبات فيها مشاكل، الشهر ده بيجي سبحان الله يعني بيغسلنا من جوه. ازاي؟ والله الواحد مش عارف. تلاقي كل حاجة بتختلف، الماديات الضيقة بتلاقيها بتفرج، النفوس المشحونة بتلاقيها بتهدى، ال البيوت اللي كلها نكد كله بيهدى، كله حرفيا بيهدى. طيب، نويتي؟ نويتي على ايه؟ نويتي ان انت كمان تهدي؟ نويتي ان انت كمان تبدأي رمضان بداية جديدة بنية جديدة؟ انا داخلة رمضان شهر جديد، انوي ان يبقى كله خير. احط خطوات امشي عليها، احط ستيبس كده او نقط امشي عليها. انا عايزة اختم القرآن عدد كذا من المرات، عايزة التزم بالصلوات، عايزة ربنا يقدرني اصلي تراويح، عايزة لو ربنا قدرني اصلي السنة، عايزة ربنا يقدرني اعمل خير على قد ما اقدر. يعني حد كان زعلان مني احاول اتصالح معاه، حد كان غلطان فيا احاول اتجاوز عن اخطائه، اتناسى. اصل احنا لازم بنتناسى، هي الحياة ما بتمشيش غير بكده، ان احنا نتناسى مش ننسى. احنا بنعافر عشان ننسى، لاننا لو ما نسيناش مش هنكمل، مش هنعيش. نحاول نجدد طاقتنا ونجدد نيتنا وننوي لله ان الشهر ده ما يخرجش، او بمعنى صح ما يخلصش غير واحنا محققين النقط دي كلها. يعني زي ما احنا بنحضر لأكل وخزين وتفريزات طب ما نحضر جوانا، نحضر لنفسنا. واحنا بنروق شققنا كده وبننضف ونخلي الشقق عروسة كده ونزين، نروق نفوسنا، ننضف قلوبنا. نحاول ندخل واحنا يعني بفتة بيضة. يعني ايه بفتة بيضة؟ نبقى داخلين الشهر ده واحنا ناويين على الخير فقط لا غير، ناويين ان احنا نعمل الخير بس، ناويين ان احنا نطلع من رمضان واحنا من المغفور ليهم بأمر الله، ناويين ان الشهر ده يبقى بداية الخير مش نهايته، يخلص الشهر ونكمل على نفس الخطوات اللي بدأناها في رمضان. وحاولي تعملي اي حاجة تبسطك وتبسط ولادك، حتى لو كانت حاجة صغيرة قوي. يعني انا مثلا جيت في دخلة رمضان عايزة افرح ولادي، شفتهم حابين ايه، جبت لهم لعب بسيطة قوي، لعب يعني حاجات عسولة قوي، بوجي وطمطم كلام من ده. كل شوية احسهم فرحانين بيها، ياخدوها يلعبوها. إيه، فرحة. طب انا ليه هكتم فرحتهم؟ افرحهم، بشغل لهم اغاني رمضان. يلا نشغل اغاني رمضان ونغني معاها. لا، اشغل بوجي وطمطم، اشغل سنوحي، اشغل رمضان جانا، اشغل وحوي يا وحوي. فرحتهم حواليا وانبساطهم بدخلة رمضان دي كبيرة قوي. دايما حاولوا ان الطاقة الايجابية تبقى في بيوتكم، حاولوا ان انتوا تدوروا على الحاجة اللي تسعدكم. بصوا، احنا بنعيش مرة، فنحاول نستغل كل ثانية في المرة دي، نحاول نستغل كل لحظة في حياتنا ان احنا نتبسط فيها. ان كان على النكد مفيش اكتر منه، ان كان على الهم والمشاكل يوه ده كتير، مفيش اكتر منها. ان كان على الهموم والمشاكل يوه زود من الهم يا عم. ان كان على الصفاء والهدوء الداخلي ده اللي صعب شوية، ده اللي محتاجين نجاهد نفسنا. انت لو قعدت او انت لو قعدتي فكرتي كده مع نفسك للحظة، طيب انا محتاجة اعمل ايه؟ محتاجة اهدى،
محتاجة اهدى قوي قوي قوي. لو انا هديت هرتاح، لو انا ارتحت هعرف اكمل حياتي بسلام. ابدأيها ونويها ان انا عايزة اغير من نفسي. لعله خير ان الشهر ده تبقى بداية خير عليا وعليكي وعلى الجميع يا رب. اخطط ورقة وقلم، انا محتاجة اعمل كذا وكذا وكذا وكذا، اللي ربنا هيقدرني عليه احاول اطلعه لله. هو ده الحاجة الوحيدة اللي باقيالك، ده القرش الوحيد اللي باقيلك. اي قرش تاني انت هتصرفيه كده كده هو مصروف رايح، لكن الحاجة اللي هتطلعيها لله دي الحاجة الوحيدة اللي باقيالك، مفيش غيرها. فانتي لو تقدري على حاجة اعملي، جهدي نفسك وحطي في بالك ما تستصغريش اي حاجة انتي بتعمليها لله خالص، لان ربنا مش بيفرق ما بين العباد، بالعكس ربنا رحيم قوي وكبير قوي وعظيم قوي، وبيبقى عارف ان البني ادم اللي قدامه ده تعب ازاي عشان يطلع الحاجة دي وعشان يعمل الخير ده. بمعنى انت مثلا حد معاك 1,000,000 جنيه، فامكانياتك ان انت تعمل موضوع شنط رمضان او هدايا او كلام من ده بالنسبة لك حاجة سهلة. انا كشخص مش عندي امكانيات ان انا اعمل ده، فانا حاولت ان انا اوفر من بيتي عشان اساعد غيري. هل هيبقى ال الثواب بتاعي زي اللي اصلا امكانياته انه بكل سهولة يطلع ده مش فارق معاه او مش هيأثر معاه؟ لا، وما ربك بظلام للعبيد، بالعكس ربنا هيجازيه خير وهيجازيني خير اضعاف. ليه؟ عشان انا تعبت ان انا احاول اوفر الخير ده على قد ما اقدر، ما كانش متاح ليا بس انا جيت على نفسي عشان اعمله. الحاجة اللي بتيجي بصعوبة دي بتبقى حلاوتها اكتر وثوابها اكتر. انتي نفسك بتبقي حاسة ان الله انا مرتاحة، انا مبسوطة ان على قد ما انا دنيتي على قدها بس ساعدت غيري، حتى لو بحاجة بسيطة ساعدت غيري. لكن لو انا كده كده معايا فلوس بالعبيط بقى فمش فارق معايا، مش مؤثر معايا، الدنيا مش تبقى مش نفس اللذة. يعني اعتقد ان هي مش نفس الفرحة. مش بقلل والله من اي حد معاه وبيعمل خير، بالعكس يمكن ابقى بشجع اللي مش قادر او بشجع اللي ظروفه على قده ان انت ما تستهونش باي خير انت تعمله. انت لو طلعت كيس رز واحد وانت عارف ان الحد ده محتاج الرز ده، محتاج الكيس ده، انت يا سيدي وفرت عنه 8 كيس الرز ده، اذا انت خدت ثواب. وما اعظم ثوابك عند الله. حطي الخطة ان انا هعمل خير، ان انا هتسامح، ان انا هعدي، ان انا هغفر، ان انا هغير من حاجات كتير قوي واعدل من حاجات كتير قوي واصلح من نفسي قوي قوي قوي. وخلي نيتك صافية لوجه الله، صدقيني هتلاقي دايما ربنا بيزقك لقدام وبيساعدك للخير ده. اصل هو ربنا خلقنا ليه؟ عشان نعمل للخير وندخل بيه الجنة، فبعدها قال لنا في ثواب وعقاب. فطول ما انتي بتعملي الخير ربنا هيزقك للخير وهيدخلك الجنة. بس اهم حاجة تجاهدي نفسك عشان النفس امارة بالسوء. لكن انا لو قعدت افكر لا كده كده مش جايبه همها ومش محصله ما علينا مش قصه، لا، الخير الصغير قوي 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 اللي انت هتعمليه هيفرق كتير جدا. وما اعظم الخير بقى في الشهر الكريم ده. رتبي اولوياتك، رتبي حياتك، رتبي خططك، شوفي انت حابه تعملي ايه وحابه الخير تبقى يعني يوصل معاكي لحد فين. ويا عالم، يا عالم، هو حد ضامن ان هو يعيش لرمضان الجاي؟ ده الاعمار بيد الله. فانتي انوي الخير وكملي بيه باقي حياتك الى ان يشاء المولى. وصدقيني اللي هتنويه هتكملي عليه ربنا هيقدرك بيه دايما. ربنا يا رب يرزقنا جميعا حسن العمل وحسن العبادة، ويا رب يجعله كده رمضان مبارك وخير وكله بهجة وسرور وفرحة ورضا، ونشوف فيه كل الخير يا رب. يا رب يبقى كله جبر لخاطرنا، ربنا يجبر بخاطرنا جميعا يا رب.
ما تنسونيش في اللايك والشير.